الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته الله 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 سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته الله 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 نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته الله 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 الله
ومحمدنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله الله الله